Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers élèves, bonjour. On va traiter dans cette vidéo comment réussir son devoir en SVT, c'est-à-dire comment répondre aux questions suivantes. Décrire, comparer, déduire, expliquer et proposer des hypothèses. صف قارن استنتج فسر واقترح فرضيات. Cette vidéo, on va utiliser beaucoup la langue arabe, n'est-ce pas? Donc, on va répondre à ces questions en commençant par la description. اللي هي الوصف. شنو هي la description? Qu'est-ce que ça veut dire? Décrire. C'est l'observation d'un document. L'observation d'un document هي أنني تلاحظ واحد دوكيمون، واحد الوثيقة، quelque soit graphe, tableau ou quelque chose comme ça. علاش؟ afin de le rendre en forme de quoi? d'un texte. يعني تنخلي هادوك الوثائق ديالي هما يتكلموا. faire parler mes documents. صافي؟ يلا غادي نبداو بواحد ليكزامبل اللي تلقاوه بزاف اللي هو لو كا دون كورب. اش نديرو الى قالوا لينا ديكريغ اون كورب؟ صافي، اول حاجه تنعطيو لو تيتر، دوني ان تيتر en utilisant les axes ce que représente l'axe des abscisses et des ordonnées. يعني تنشوفو محور الافاصيل ومحور الاراتيب وتنحاولوا نعرفوا العنوان. العنوان راه ما غاديش تلقى فيه تغير منحنى ولا تغير شي حاجه، تلقى فيه تغير هذيك الظاهره المدروسه. صافي غنشوفو من بعد. La deuxième étape, c'est diviser la courbe en plusieurs parties. تنقسمو المنحنى ديالنا لمجموعة من الأجزاء، ولكن سي بوسيبل حيت كاينين دي كورب اللي فيه جزء واحد ميمكنش تقسمو. صافي. bien repérer les points caractéristiques. تنشوفو النقاط المميزة بحالاش؟ بحال لي فالور ماكسيمال و لي فالور مينيمال. et les points de départ et d'arrivée de la courbe، نقطة الانطلاق ونقطة النهاية ديال المنحنى. عاد في الاخر واللي طاب اللي هي مهمة بزاف، اش نديرو؟ décrire la variation du phénomène étudié en fonction des coordonnées. تنوصفو التغير تاع الظاهرة المدروسة بدلالة لي كوردوني. صافي. هنا كاين واحد المشكل اخر اللي هو لو كا دو او بليزيور كورب. الانسان هنا تلامدوا اي واحد تيخدم على الوثائق ملي تيشوف بزاف تاع لي كور تيتلف. اشنا هي تيقول لك لا ديمارش اللي غادي ندير سي لا ميم ديمارش، غير هو تنزيدوا واحد لاستيوس اللي ساهله. شنو هي؟ اون ايتود كومباراتيف، واحد الدراسه تاع المقارنه ما بين هاد لي كور، واش باغاليل، واش تيتقاطعوا، واش واحد لا نزل الاخر اش تيدير تيطلع، تنشوف العلاقه ما بيناتهم. يعني واحد ليتود كومباراتيف، واحد المقارنه ما بيناتهم. غادي نشوفوا لا ريداكسيون، الكتابه كيفاش تنكتب الديباجه ديالي. يلا شوفوا معايا الله يرضي لكم. ديما تنبداو اون كونستات، اون اوبسيرف، اون رومارك، اون سيت، اون انريجستر واخا ما كايناش هنايا، اون نوز افون. هادشي كامل هو باش نبداو. صافي. وهو من الاحسن ما نديروش هاد اون نوز افون، سي ميو اون كونستات، اون اوبسيرف، اون رومارك، اون انريجستر او كلكو شوز كوم سا. هذه سي لا ميور دي شوز. اش نشوف؟ سوا اون ديمينيسيون، سوا اون اوغمونطاسيون، باغ اكزومبل سوا اون ستابيليتي. غير هي بالنسبه للديمينيسيون اوغمونطاسيون مرة تلقاو اون بيس ولا اون اليفاسيون في بلاصتهم. المهم هاد ديمينيسيون حتى هي تنوصفوها كي دايره، واش ليجير، واش غابيد، واش بروغريسيف. وهاد لا ميم شوز بور لوغمونطاسيون. تندوزو لهاد ليكزامبل اللي عندنا. يلا غادي نطبقوا هادشي اللي قلنا. مثلا نشوفوا la question. Décrivez les données du document 1, puis déduisez la relation entre la consommation du dioxygène et la production d'ATP au niveau de la mitochondrie. صافي. يلا أول حاجة العنوان ديال هذا الدوكيمون هذا تاع الكراف شنو هو؟ يلا شوف، فكر قبل ما نقولو أنا، فكر فيه أنت وحاول تسبقني ليه. صافي. يلا هو la variation de la concentration de 2 et la concentration d'ATP
en fonction du temps et de l'injection de glucose de pyruvate et le pyruvate plus ADP plus PE. Ça fait la variation de la concentration de 2 d'ATP en fonction de temps et après l'injection de glucose, pyruvate et pyruvate plus ADP plus PE. يلا هذا هو لو تيتر ديالو. حنا ملي قلنا لو تيتر سهلت عندنا الماموريه بزاف. يعني دابا غادي ندوزو لا ديفيزيون اون بارتي سي بوسيبل. هنا شوفوا تيتغير عندنا المنحنى هنا. هادشي اللي كاين هنا ماشي هو اللي كاين هنا وماشي هو اللي كاين هنا. يعني هنا كاينه لا بوسيبيليتي امكانيه انني نقسمو لبليزيور بارتي. غنبداو. ها هي لا بارتي الاولى. علاش قسمناها هنا؟ شوفوا حيت هنا لي كورب بجوج تيكونوا باراليل وتيكونوا كي دايرين ستابل. تري بيان. لا بارتي 1 هنا كاينه واحد ديمينيسيون واحد لوغمونطاسيون ليجير عندنا بارتي 2 اي هنا عندنا لا تخوازيام بارتي. صافي بارتي 3. من بعد ما قسمنا لا كور غادي نشوفوا لي فالور. اش عندنا هنا؟ عندنا هنا فالور ماكسيمال وعندنا هنا تيكون في فالور ماكسيمال ومن بعد تنقص وهنا تيكون هذا في فالور مينيمال ومن بعد تطلع. واحد الحاجه اللي تردوا ليها البال الله يرضي عليكم، الا قلت لكم هنا شنو هي لا فالور ماكسيمال ديال O2 غتقول لي تقريبا 12. ولا قلت لكم شنو هي لا فالور ماكسيمال هنا ديال لا تي بي الاغلبيه غادي يمشي يدفق وغادي يقول لي هي 6 ولا 7. لا ولدي لا تي بي راه على هذا ماشي على هذا لاكس، على هذا لاكس هذا. يعني غادي ندير الاسقاط هنا شحال غادي تولي عندنا تقريبا 20. هنا خدم معايا طانطو ديالك الله يرضي عليك. صافي يلا اون باسون لا دوزيام ايطاب. حنا دابا قسمنا لا كور بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 وشنا لي فالور ماكسيمال. اش غادي نمشيو نشوفو كيفاش غادي نكتبو. روغاردي غنوصفو لا بارتي 1 اللي ساهله. هنا هاد لا بارتي 1 شنو هو المميز اللي فيها؟ هي افون لانجيكسيون ديال اش اللي انجكتينا في تي 2 اللي هو البيروفات. غادي نقولوا اش كان avant l'injection de pyruvate on constate une stabilité de quoi? De la concentration de 2 à une valeur maximale اللي هي 12 ملغ par litre. وياكم تكتبوا لي 12 وتخليو الوحده. Et la concentration de l'ATP à une valeur minimale ممكن نكتبها ممكن ما نكتبهاش. لا كتبناها شحال غتولي؟ هي شحال؟ هي 20 unités arbitraires. صافي UA. يلا ندوزو لا دوزيام بارتي. شحال تولي ساهله لا ديسكريبسيون ملي تنقسم الغراف لبليزيور بارتي. روغارد après l'addition de pyruvate la concentration de 2 اش تيوقع ليها؟ diminue. كي دايره لا diminution légère diminue légèrement en même temps ولا parallèlement. اش تيوقع هنا؟ هي ليتود كومباراتيف. en même temps on enregistre une légère augmentation. واحد الارتفاع طفيف ديال تاع لا كونسونطراسيون دو لا تي بي. هنا ممكن نكتب واحد الطريقه اخرى ولكن هاد الطريقه هي الاحسن. ممكن نقول l'addition de pyruvate entraîne une diminution légère de la concentration de 2 en même temps une augmentation légère تاع la concentration d'ATP. صافي يلا passons maintenant à la troisième partie. اش نقولوا فيها؟ après l'addition de pyruvate et d'ADP et de PI هنا T3 on observe une diminution qui دير هاد المره ماشي légère progressive تدريجيه de la concentration de 2 et une augmentation progressive aussi de la concentration d'ATP. هذا هو احسن وصف ممكن يديرو تلميذ وممكن يديرو استاذ. صافي الا درتي هادشي راه تبارك الله عليك الله يعطيك الصحه. يلا من بعد ندوزو لا دوزيام بارتي تاع لا كيسيون. déduisez la relation entre la concentration de dioxygène et la production ديال l'ATP au niveau des mitochondries. لا ديدكسيون اللي هي بالعربيه الاستنتاج. شنو هو الاستنتاج الاخوان؟ هو تنعطي واحد الفكره اساسيه انطلاقا من واحد المعطيات مقدمه اللي هما هادو
ونتائج توصلت لهم. شنو هما النتائج اللي توصلت لهم؟ هو انه مثلا هنا تي 3 من بعد ملي تندير لا دي بي بلس بي اي بلس بيريفات لاديسيون ديالهم اش يوقع؟ تيرتفع ليا لا كونسونطراسيون تاع لا تي بي وتنقص لا كونسونطراسيون تاع او 2. يعني اش؟ كاينه لا برودكسيون تاع لا تي بي وكاينه لا كونسوماسيون تاع او 2. هادي راه ممكن نديرها حتى في الوصف تنقولوا ابري لانجيكسيون ولا بيان لانجيكسيون تاع البيريفات اي ادي بي بي اي اش دير لينا انترين اون برودكسيون دو لا تي بي اون كونسوماسيون دو او 2. صافي. يعني الفكره الرئيسيه توصلت ليها من هادشي كامل اللي كتبت هو شنو هو؟ هي هادي لا برودكسيون دو لا تي بي au niveau de la mitochondrie nécessite ولا bien اش نقولوا il y est مرتبطه باش à une consommation de O2. صافي. يلا الا سمعت لا ديسكريبسيون مع هاد لا ديديكسيون اللي درت هاد الكونكلوزيون توصلت لها ولا هاد الاستنتاج اللي وصلت ليه، هنا ما محتاجش ندير التعليل. علاش؟ حيت سبقت واحد المقدمه واحد النتائج توصلت لهم. بحال قلتي سبقنا التعليل منين جا، ماشي نديرو هنا باسكو ونبدا عاوتاني نكتب واحد الفقره فيها صفحه وبقيت تما على نقطه وحده. لا، هذا ديديكسيون مع هذا لا ديسكريبسيون لا تجمعوا بجوج تعطيونا l'analyse. صافي. يلا maintenant on va passer à la description d'un tableau. بحال الطابلو بحال لا كورب في لا ديسكريبسيون، غير هو هنايا هادي تتكون سهله بزاف في الطابلو. هنا قال لك on vous basant sur le document 1 décrivez les variations تاع les records enregistrés en fonction d'altitude. غادي نوصفوا التغيرات تاع لي ريكور ارقام مسجله بدلاله الارتفاع. هو الارتفاع هنا غادي وتيطلع، ولي ريكورد هنا ساعتين 10 دقائق في 29 متر، وهنايا ساعتين و18 دقيقه في 1823، وهنا 2240 شحال فيها ساعتين و19، وهنايا 3658 متر تاع الارتفاع شحال فيها ساعتين و26. يعني اش غادي نقولوا؟ on observe une élévation ou bien une augmentation تاع لي ريكورد تاع الماراثون بدلالة الارتفاع. هنا الأهم حاجة هي ايفيتي. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم بزاف، هادو ما نقولوهمش لا كورب ولا لو غرافيك. ما تنقولوش لا كورب امونت ديسون نو بوج با، هادشي راه الهبال عباد الله. لا كورب ما تنذكروهاش، ما تنقولوش المنحنى يرتفع المنحنى ينخفض، لا الله يرضي عليكم. اوكي